اختفاء دينيز. أين دينيز؟ اختفاء دينيز يقلب الأحداث رأساً على عقب. تشيهان وعالية في حالة انهيار تام. لكن السؤال الأهم، مين وراء الخطف؟ هل أجمل هو اللي انتقم بعد ما عرف الحقيقة، ولا في شخص مجهول دخل اللعبة وعايز يدمر تشيهان؟ التسريبات بتكشف مفاجأة صادمة. طاقم العمل متواجد في موقع ساحلي للتصوير، لكن اليوم ده مش هيعدي على خير. والمفاجأة الأكبر؟ ظهور معالية مفاجأة، وده هيقلب كل حاجة. هل هتتعاون مع أجمل ضد عائلة البورة؟ وإيه الأسرار اللي عالية مخبياها عن تشيهان؟ العلاقة بين عالية وتشيهان بتاخد منعطف جديد، بس إمتى هيجي لحظة الاعتراف بالحب؟ كل الإجابات هنكشفها مع بعض، بس قبل أي حاجة تابعوا الفيديو للنهاية عشان تعرفوا مين ورا خطف دينيز واللي مستنيهم في الحلقات الجاية. وصلوا الفيديو ل1000 لايك لأن دعمكم بيفرق معايا جداً. قولولي في التعليقات مين تتوقعوا يكون وراء الخطف؟ وهل عالية هتقدر تخفي السر ولا هيتم كشفه؟ واللي لسه جديد معانا يشترك في القناة ويفعل الجرس عشان يوصلكم كل جديد أول بأول. ويلا نبدأ. تأجيل الحلقة 20 وكشف أسرار خطيرة في الحلقات الجاية. للأسف مش هنشوف الحلقة 20 يوم الاثنين الجاي، لكن الإعلان الأول للحلقة هيتم عرضه كالعادة. أما الحلقة نفسها فهتتعرض يوم 7 أبريل، وده بسبب إجازة عيد الفطر. كل سنة وانتم طيبين. لكن بما إن الحلقة اتأجلت، التسريبات اللي ظهرت نارية حرفياً، والمفاجآت اللي جاية هتقلب الأحداث تماماً. تابعوا الفيديو للنهاية عشان نعرف مع بعض قصة خطف دينيز ومن وراء اختفائه ووالدة عالية. المال أولاً اللي حصل في الماضي كان أقوى من اللي كنا متخيلينه. والدة عالية ما عندهاش أي مشاعر أمومة، والفلوس كانت أهم من بنتها. هي في الأساس باعت عالية لعيلة كندية مقابل المال، وده السبب الحقيقي اللي مخلي عالية ترفض وجودها في حياتها تماماً. لكن الست دي مش راجعة عشان تحضن بنتها، رجوعها للقصر سببه الوحيد هو الفلوس. ومش بس كده، هي هتهدد عالية بأسرار خطيرة من الماضي، وأي غلطة من عالية معناها إن كل حاجة هتتفضح. اللعبة القذرة تبدأ في قصر البورة. بما إنها بقت موجودة في القصر، فهتبدأ تسمع أسرار مش من حقها تعرفها. وهنا الصدمة. السر اللي هتكتشفه يخص أجمل، وده هيكون سلاح قاتل ضد العيلة. هتقرر تستغل السر ده لصالحها، وبدل ما تهدد بيه بس هتاخد خطوة أخطر بكتير: التحالف مع العدو. والصدمة الكبرى هنا تبدأ الكارثة. تقرر تتعاون مع أجمل، وده مش عشان أي حاجة غير الفلوس والانتقام. وعلشان تكسب ثقته هتفجر مفاجأة تهز القصر كله. هتقوله إن بوران كان ابنه الحقيقي، وإن دينيز هو حفيده الحقيقي، ودي أقوى ورقة ممكن يستخدمها أجمل. ولو استغلها العيلة كلها هتتحطم، واللعبة هتتقلب. الأحداث الجاية هتكون الأعنف والأخطر، وكل خطوة غلط هتكلف كتير. طلاق نارا. لكن هل في أمل ترجع لشاهين؟ لكن المفاجأة إن التقرب من شاهين مش هيكون سهل. التسريبات بتأكد انضمام شخصية جديدة، محامية قوية وجذابة، والصدمة هتقع في حب شاهين، وهدفها الوحيد هيكون الزواج منه. نارا مش هتفضل ساكتة، والغيرة هتشتعل. يا ترى المحامية الجديدة هتقدر تاخد مكان نارا في حياة شاهين؟ ولا نارا هتواجهها وتحارب عشان ترجع لحب حياتها؟ أجور كان كل هدفه هو عاليان، ومن البداية كان بيحاول يقرب منها بأي طريقة. لكن لما عرف إنه اتطرد من المستشفى حس إنه خلاص هيبعد عنها للأبد. وهنا قرر يلعب آخر ورقة في إيده ويفجر سر خطير، الحقيقة اللي قلبت حياة عالية. أجور قال لعالية إن دينيز هو حفيد أجمل، ودي كانت أكبر صدمة في حياتها. الخوف سيطر عليها بالكامل، لأنها فجأة حست إن ابنها مش في أمان، وإن الحقيقة دي لو وصلت لأجمل هتكون نهايتها ونهاية ابنها. لكن في اللحظة اللي فقدت فيها السيطرة على كل حاجة ما لقتش أمان غير في حضن تشيهان. ورغم إنه كان مخبي عليها السر ده طول الوقت، إلا إنها دلوقتي بقت عارفة إنه الوحيد اللي ممكن يحميها. الغضب هيعمي تشيهان تماماً، لأنه مش بس خسر ثقة عالية بسبب السر، لكنه كمان مش هيقبل إنه أجور يهدد حياة دينيز. التسريبات بتقول إنه مش هيسكت، وهيعاقب أجور عقاب شديد. تشيهان هيحتجزه في مكان بعيد، هيضربه ويفرغ غضبه فيه، لكنه مش هيقتله. النهاية الصادمة لأجور. لكن هنا تيجي المفاجأة القاتلة: شخص آخر هيكون هو المسؤول عن التخلص من أجور نهائياً. والكارثة
إن التهمة كلها هتتحط على جيهان. مين اللي هيقتل أوجور فعلاً؟ خروج أوجور من المسلسل خلال حلقتين. كل اللي نعرفه حالياً إن دور أوجور في المسلسل هيخلص خلال حلقتين بس، لكن خروجه مش هيكون عادي، لأن مقتله هيكون شرارة لمصيبة أكبر، وهي إن تشيهان هيكون المتهم الأول في القضية. تقرب تشيهان وعالية، الحب اللي بيتولد من الألم. في الحلقات الجاية العلاقة بين تشيهان وعالية هتتغير تماماً. زي ما شفنا في الحلقة اللي فاتت، حضن عالية لتشيهان ما كانش مجرد لحظة عادية. بعد ما عرفت الحقيقة والخوف سيطر عليها، ملقتش أمان غير في حضنه، وكأنها أخيراً لقت حد تحتمي فيه. بعد الإبداع في المشهد كان استثنائي. الإخراج كان عبقري في توصيل إحساس عالياً للمشاهدين. الكتابة لعبت على التفاصيل النفسية وخلتنا نحس بكل نظرة، كل لمسة، وكل لحظة ضعف وقوة في المشهد. الأداء كان طبيعي جداً وخلانا نتفاعل مع المشهد وكأننا عايشينه معاهم. عاليان قالت لتشيهان قبل كده: أنت مسبتليش حد أحضنه وأثق فيه، لكن المرة دي هي بنفسها اللي راحت له، حضنته واتسندت عليه، لأنها بالرغم من كل حاجة حست إنه الوحيد اللي بيسندها، بيدعمها وبيطمنها. أما تشيهان فالموضوع بالنسبة له كان أعمق من مجرد لحظة عابرة، كان محتاج يعيش اللحظة دي معاها. حس أخيراً إنه قدر يطمنها ويسندها، وده معناه إنه استسلم لمشاعره تجاهها بالكامل. الحلقات الجاية هتكون مليانة لحظات تقرب أقوى بين عالية وتشيهان. عالية مش هتقول السر لأجمل، وهتقرر تخبيه عنه تماماً. بدل ما تهرب مع دينيز هتقرر تكمل حياتها جنب تشيهان. هل العلاقة دي هتستمر رغم كل العواصف؟ هل أجمل هيكتشف السر؟ ولا عالية هتقدر تخفيه للأبد؟ تسريبات نارية، تشيهان وعالية في رحلة رومانسية، ولكن المفاجأة صدمة. النهاردة طاقم العمل نشر صور من موقع تصوير جديد في مكان ساحلي في ماردين، وكل الأبطال كانوا موجودين هناك. لكن المفاجأة الأكبر إن التصوير كان لمشاهد تجمع تشيهان، عالية ودينيز. الرحلة دي شكلها هتكون لحظة راحة لعالية ودينيز بعد كل الأزمات اللي مروا بيها. تشيهان هياخد عالية ودينيز في رحلة ساحلية، والهدف هو تغيير حالتهم النفسية والاستمتاع بأجواء الربيع في ماردين. شكلنا هنشوف لحظات تقارب أكتر بين تشيهان وعالية، ممكن تكون بداية حياة جديدة ليهم بعيد عن المشاكل. ولكن للأسف اليوم ده مش هيعدي على خير. اختفاء دينيز والكارثة اللي هتقلب الأحداث. حسب التسريبات في شخص بيراقبهم من بعيد، وفي لحظة انشغال تشيهان وعالية عن دينيز فجأة هيختفي. السؤال الكبير: مين اللي خطف دينيز؟ الاحتمال الأول، أجمل بعد ما يكتشف إن دينيز حفيده فيقرر ياخده بأي طريقة. الاحتمال الثاني، شخص جديد عنده عداوة مع تشيهان وجاي ينتقم منه. الاحتمال الثالث، عدو قديم لعالية بيرجع من الماضي وبيحاول يضغط عليها بخطف دينيز. الواضح إن الحلقة الجاية هتكون مليانة توتر، انهيار، وأحداث غير متوقعة. الأحداث الجاية كلها مفاجآت، والصدمات مش هتخلص. اختفاء دينيز هيقلب الموازين، وتشيهان وعالية هيعيشوا أصعب لحظاتهم. يا ترى مين اللي ورا خطفه؟ وإيه مصير العلاقة بين عالية وتشيهان بعد الكارثة دي؟ كل الإجابات هنعرفها في الحلقات الجاية اللي شكلها هتكون نارية. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وكمان شاركوا توقعاتكم في التعليقات. أشوفكم في تسريبات جديدة. سلام.